السلام les amis، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. اول حاجة بغيت نقول لكم توحشتكم بزاف بزاف بزاف. المهم انا هذا الفيديو هو اول فيديو غادي نصورو لكم من وراء الغبرة اللي غبرت لكم رمضان كامل، شهر كله ما حطيت لكم حتى شي حاجة، ولكن vraiment كنت مشغولة. ومن هنا كنقول لكم سمحوا لي بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله يا ربي تكون اخر مرة نغبر عليكم بحال هكا، حيت كنكعه وكنشوف les messages ديالكم شحال من حاجة. انا عارفه انكم نتوما كتبغيو تشوفوا فيديوهات في la chaîne ديالي وكيعجبوكم شحال من حاجة، وحتى انا كنبغي ن partager معكم، ولكن راه فاش كيجيوني شي حوايج ما كنقدرش نركز في يوتيوب وهنا وهنا وهنا، داكشي علاش هادشي سمحوا لي بزاف. المهم ما عليناش، هاد الفيديو ان شاء الله غادي يكون واحد الفيديو زوين كاول فيديو غنفتتح لكم به من وراء الغبرة الطويلة اللي كان مغبرني عليكم هاد الايامات. هي كنت مشغولة كنصايب في بيتي، مشغولة كنخطط في راسي، بعدا كاين انشغالات في راسي، عارف واش انشغالات اللي كيجيو من بعد، كنبلاني زعما شنو غندير هنا شنو غندير هنا شنو خاصني شحال من حاجة. نضرب بكم دويره في بيتي دابا، راه خويتو من كلشي الحمد لله يا ربي. اخيرا قدرت زعما نصايب بيتي وداك الشيء، ودابا فيا شوية ديال stress حيت ما عارفاش كيفاش غيجي. و عرفتوا شنو، خديت واحد ال papier peint وماما كتقول لي ما عجبنيش. المهم دابا فيا stress حيت ما عارفاش كيفاش غيجي، واول مرة غنصايب شي حاجة بحال هكا في الدار بوحدي. مولفه زعما ماما اللي كتكلف بحال هاد الشيء، انا كنقول واش زوين ولا خايب. اول مرة غنصايب شي حاجة بوحدي يعني ما يعاوني فيها حتى شي واحد. صراحة كانوا شوية الافكار ديال صحاباتي ديك استعين بصديق. دابا غادي نضرب بكم دويره في بيتي، غادي تشوفوه كي داير، وغادي نحاول نوصل لكم شنو غندير، وغادي ن partager معكم étape par étape حتى تشوفوا ال résultat final ان شاء الله. غادي نحاول نجمع لكم هادشي كله في فيديو واحد بكم دويره، حيت غدا ان شاء الله اول نهار اللي غتكون عندي فيه، غيجي عندي فيه المعلم البيت، غادي يصايب ليا شحال من حاجة. ماشي غدا غادي نكملوا، ولكن المهم غدا غنبداو. بغيت نصور لكم قبل ما تكون زعما حتى شي حاجة، ما بديت حتى شي حاجة. المهم les amis هذا هو بيتي. شوفوا شوفوا هاد البلاكار راه غتكونوا عارفينه كلكم، حيت شحال من مرة كيبان لكم مورايا فاش كنكون كنصور لكم. كان ال coiffeuse ديالي هنايا، كان ال coiffeuse ديالي هنايا في هاد الحيط هنايا. المهم انا غادي نبدا لكم من الباب. المهم الباب هو اللي واقفة فيه انا هنايا. عندي هاد الحيط مسبوق بالحمر، هاد الصباغه اللي حقدت عليها هاد الصباغه هادي ما يمكنش شحال طلعت ليا في راسي، وما كنصحكمش تصبغوا بحال هاد الالوان حيت vraiment كيطلعوا في الراس. المهم الحمر طلع ليا في راسي بزاف، وهاد الحيوطه كانوا بيضين. المهم عندي بزاف ديال les défauts في هاد البيت الصراحة، الصباغ يجي غير وحل عندي عرفت الله اكبر. المهم عندي بيت vraiment ما فيه حتى شي حاجة مقاده، انا غادي نعاود نقاد فيه كلشي، ما فيه والو والو والو. كما كتشوفوا شوفوا هنا البلاكار قشر الصباغه وداك الشيء. المهم بقى لي هادشي خاصني نخرجو، خاصني نخرج هاد البلاكار ونفصل باش غدا ان شاء الله غيجي عندي الصباغ، الدري اللي غيصبغ ليا هو اللي غيدير لي papier peint وغيدير ليا الجيفليكس في الارض، الارض كلها غادي تعاود. والمهم les amis خليكم معايا حتى تشوفوا ان شاء الله هاد البيت كيفاش غيطلع. الصراحة انا بحالي بحالكم في هاد اللحظة باقا ما عارفاش كيفاش غيطلع، حتى في المخيله ديالي باقا ما كترسمش لي ديك التصويره ديال كيفاش كنتخيلو مزيان حيت ما عارفاش، ولكن يا ربي ان شاء الله يجي زوين. المهم خليكم تبعوا الخطوات اللي غادي ندير غدا ان شاء الله. غادي ن partager معكم فاش غادي يجي الصباغ وفاش غادي نلصق papier peint هنايا. المهم هاد الحيط هذا هو اللي غادي ندير فيه papier peint، هاد الحيط بوحدو، هاد الحيط غادي يتصبغ وهذا غادي يتصبغ وهذا غادي يتصبغ والفوق حتى هو غادي يتصبغ، والارض غادي ندير فيها الجيفليكس. هادشي اللي غادي ندير غدا ان شاء الله، وبعد غدا غادي يوصل ال coiffeuse وداك الشيء. لا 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 لا. المهم تبعوا كلشي. السلام زهير. المهم les amis زهير هو اللي غادي يصايب ليا البيت كامل، دار ليا دابا الصباغه الحيوطه، ودابا هو اللي غادي يصايب ليا ال papier peint في هذا الحيط حيت الجيفليكس الارض. وراه غنخلي لكم نمرتو هنايا وفي ال description. زهير هنايا كيدير كلشي، هو اللي اصلا قاد ليا البيت كامل. نتوما تشوفوا كيفاش غيطلع. Non, travail. المهم les amis، انا جيت المرجان باش نشري شي حوايج باقي خاصين معايا صحاباتي. الفرفاره شو صحاباتي مساكن كيسحبوني انا غنبني دار، غنأسس دار، وراه غير بيت قالوا لي جاكوزي، دير فيه طواليت. وكوزينه la piscine. المهم جيت ناخذ rideau من مرجان وبقى شحال من حاجه. المهم انا نوريكم داكشي اللي خديت. صراحة البيت راه تقاد وكلشي مزيان، بقى لي غير دوك les détails الصغار وغادي نصور لكم كيفاش. وخاصني نشري مخدات جداد حيت المخد ديالي طلعوا لي في راسي. خاصني نشري طبعا مزيانه. ناس الله يتبارك. كثافة شوفوا صحتي. مريحه. ابعدي مني حالتي حالة. شفتي انا بحال راه مطفران. انا كنبان لكم بلا مكياج. عرفتوا les amis، والله vraiment تقهرت مع هذا البيت وغبرني عليكم بزاف. 15 يوم وانا كنقاد فيه بحال كنبني. نحط راسي حتى راسي صافي. بشحال هذا المخاد؟ 75 درهم. وانا باغا شي 3 المخاد، كنقول غنشري شي 3 المخاد، وحده غنعس عليها وحده غنديرها فوق منها وحده غنعنقها، ولكن بالي هادشي غالي. وبشحال هادو؟ 49. هادي الطيط اصلا انا كيعجبني اختي نحط راسي يتخشى ليا في المخدة يغرق. 49. les amis ما بقى والو، غادي نوريكم ال résultat ديال البيت. بقى لي غير غدا واحد الحاجة غتوصل وغنقادها وغادي ندير لكم room tour، غادي تشوفوا داكشي كيفاش جا. الصراحة داكشي اللي تصايب دابا عجبني بزاف، باش غيكمل ان شاء الله غيكون كلشي واعر الضبط ديالو. يلا. المهم les amis، اليوم وجد البيت وسالا وكلشي، ماشي كلشي ولكن تقريبا ساليت داكشي اللي خاص، داكشي المهم. بقاو لي غير دوك les décorations خفاف، في حاجة اللي بغيت نزيدها، ولكن انا متحمسة باش ن partager معكم ال résultat ديال كيفاش جا. المهم les amis، قبل ما نوريكم البيت انا غادي ندخل ليه دابا. بغيت نقول لكم les amis واحد la nouvelle قبل ما نوريكم البيت. ان شاء الله غادي نحل لكم، ماشي غادي نحل لكم، حليت واحد la chaîne جديدة، غادي نخلي لكم ال lien ديالها في ال description لتحت، غادي تلقاوها. هاد la chaîne ان شاء الله غادي نبقى ن partager معكم فيها اليوميات ديالي، les routines ديالي، كاع داكشي ديال la beauté، ال fashion، اي حاجة كتخصنا حنا البنات، فهمتوا؟ غادي تكونوا فيها قراب مني اكثر. المهم الناس intéressés بهذا ال contenu اجيو مرحبا بكم في la chaîne ديالي الجديدة اللي ما غاديش نبقى نغبر فيها بزاف، غادي تبقاو تشوفوني فيها تقريبا يوميا، ولا نهار نهار لا. وهاد la chaîne غادي نخليها les pranks مع صحاباتي، ال contenu اللي مولفين فيها les pranks، les challenges وداكشي، فهمتوا؟ ولفتوا في هذاك ال contenu ديال الصحاب وهادي وديك الاجواء الحماسية. ولكن la chaîne الاخرى ان شاء الله غادي يكونوا فيها كاع les détails ديال حياتي، غادي ن partager معكم اي حاجة غادي تفيدكم، اي حاجة غادي ن partager وها مع بعضياتنا، غادي يكونوا فيها مواضيع زوينين ديال البنات، داكشي intime ديال حنايا البنات مع بعضياتنا. المهم داكشي كله، حيت هاد la chaîne صراحة فيها بزاف الدراري وفيها بزاف البنات، donc ما نقدروش ندويو فيها في اي sujet في اي حاجة، فهمتوا؟ حيت ال contenu ديالها فيه واحد ال contenu يقدروا يشوفوه بنات وولاد والدراري الصغار وكلشي. la chaîne الاخرى حتى هي la chaîne الاخرى غادي تكون مختلفة شوية على هاد la chaîne، وفيها اليوميات ديالي، غيكونوا فيها les détails ديال les détails، وغادي يكون فيها contenu زوين ان شاء الله، وغادي نبقاو ديما نناقشوا فيها مواضيع زوينين ديال البنات وداكشي، وغنبقاو نتحتوا كلشي. وغنخليها لكم هنايا في ال description، ما تنساوش تدخلوا تابوناو وتفعلوا الجرس، حيت اول فيديو ان شاء الله غادي نحطو لكم بعد غدا ولا نهار اليوم السبت، غادي نحط لكم نهار الاربع باش يكون كلشي كاين، باش نحط لكم ال first video ان شاء الله في la chaîne ديالي جديدة. المهم دابا اجيو معايا تشوفوا البيت كيفاش جا ويلا. المهم غادي نبداو بسم الله، غندخلوا للبيت. المهم شوفوا البنات، بدلت حتى الارض، درت هاد الجيفليكس في الارض، هادي اول حاجة ن partager ها معكم. هاد الجيفليكس البنات خديته من القريعه، ما عرفت نسيت بشحال المترو، شي 120 درهم ولا ما عرفت شحال، فحال هكا الثمن ديالو من القريعه. كاين في الالوان في les couleurs. المهم درتو في الارض فحال هكا. هنايا كاين الميزان ديالي عشان كنتعبر كل دقيقة كل ثانية. هنا كاينه هاد العليليقه، هادو واحد الحوايج يلاه وصلوني من فاشن نوفا، حطيتهم هنايا باش نصور لكم بهم haul ان شاء الله في la chaîne ديالي جديدة. هنا كاينه هاد العلاقة، باقا صراحة ما استفتش فيها داكشي مزيان. شوفوا هادي شكاره ديال المكياج غتبان لكم مسخه، هادي كندير فيها الميك اب ديالي وداكشي، هي اللي كنت هاد الايامات معاها ما كانش عندي coiffeuse، هي اللي كنت جامعه فيها داك المكياج اللي كندير كل نهار. شوفوا. هنايا كاينه سبرديلتي، هنايا واحد la commande اخرى ديال Fashion Nova. صافي. وهاد الحيط صبغتو بالابيض، هاد الحيط صراحة باقي غادي نزيد فيه شوية ديال ال décoration هنايا، باقي ما كملتوش. المهم هذا هو الحيط اللي كان احمر الا عقلتو عليه، هذا هو الحيط اللي كان مصبوغ بالاحمر. صافي. وهنا كاين هاد ال papier peint، هاد ال papier peint اللي اختاريته انا. عرفتوا البنات فاش خديت هاد ال papier peint كلشي كان كيقول لي ويلي ما زوينش، ولكن عرفتوا كيفاش جا فاش لصق في الحيط. شوفوا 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 جا واعر. المهم مسحت الكاميرا حيت كانت كتبان لي فيها شوية الضبابه. شوفوا شوفوا كيفاش قلت لكم جا ال papier peint. المهم ال papier peint جا خطير فاش لصق، شوفوا جا واعر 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 بزاف. صافي هذا هو ال papier peint، فيه pistache، فيه هاد ال rose، فيه ال vert. المهم ها هو ال papier peint. هاد الحيط كله درتو papier peint، هذا هو الحيط الكبير اللي عندي في البيت درت فيه papier peint. وهنا العلاقة. دابا غادي ندوزو فين ندوزو؟ غادي ندوزو للناموسيه. يمكن تجيو هنايا كتلقاو الناموسيه ديالي، ناموسياتي المتواضعة. شوفوا نقول لكم les couleurs اللي درت في العلي. درت هاد المهم في ال tête de lit وفي الناموسيه كلها درت فيها هاد ال pistache بحال اللي كاين هنايا في papier peint، صراحة حاجة زوين. ودرت فيها حتى شوية ال rose. المهم شوفوا ال tête de lit جا صغيور، انا صراحة عجبني بحال هكا، جا صغير و simple. البنات هذه غير ناموسيتي اللي كانت عندي، كنت واخداها من ايكيا ديال الخشب، شديتها غلفتها، ما خديتش زعما شي ناموسيه اخرى، غير ناموسيتي غلفتها بهذا tapis. صافي. وهنا كاينه المانطه ديالي، وهنا هي شوفوا كيفاش جات من الجنب وكيفاش جات من هنايا، صراحة جات زوينة. وصافي هذه هي ناموسيتي. دابا غادي ندوزو لل coiffeuse. اول حاجة كاين هذا الكرسي اللي صايبته حتى هو بحال الناموسيه. المهم هنايا قلت لكم كاين هذا الكرسي، وهنا كاين ال coiffeuse، كاين ال coiffeuse اللي داير بحال هكا. شوفوا انا هازه اجاكس. المهم شوفوا coiffeuse مع الضو بزاف كيبقى يبان في التليفون بحال كي تضرب. المهم coiffeuse داير بحال هكا. وهاد les étagères هنا درت اخيرا الدرع ديال اليوتيوب يقدر يتحط في شي بلاصة مقاده. المهم شوفوا هادشي. عييت ما ندير باش ما يبقاش يبان لكم داك الضو بحال هكا، ولكن المهم البنات شوفوا coiffeuse. هنا درت دوك les produits اللي كندير بزاف وصافي. وهاد المجر لي transparent درت فيه les palettes. وصافي. هنا درت دوك les produits ديال Ordinary. هنا كاينه هاد la gamme ديال اوداري. هنا كاينه les déodorants ديالي و Garnier وداكشي باش كن démaquiller و l'écran ديال الشمس. درت داكشي ديال Foreo، هنا ديال CeraVe، وهادشي باقي خاوي حتى نعمرو. صافي البنات. والمجوره نوريكم هادشي والله ماشي انا، هذا باقي خاوي، هذا باقي خاوي. هذا درت فيه الشارجورات وداكشي، السيبورات وداكشي، هذا باقي خاوي. عرفتوا هذا هرسته دغيا داكشي vite fait. les lentilles ديالي طايحين، غندير les lentilles. وهذا الصراحة ما غاديش نخليه فحال هكا. هذا المكياج باغا نشري les rangements اللي كيتحط فوق ال coiffeuse، عرفتوا دوك les rangements البنات باقي ما خديتوش. المهم داكشي كله راه غادي ن partager معكم ان شاء الله في la chaîne ديالي الجديدة، فاش غادي نزيد شي حاجة راه ن partager معكم كلشي. هنا درت نضادر داكشي، هنا داك هنا كاينين les extensions ديالي ودوك المشاطي ديال الشعر وداكشي، وهنا دوك الكتوبه وداكشي زعما راه بحال انا كنقرا. وهنايا الدوايات وداكشي. وصافي les amis، ودي الغرفة ديالي صافي هادشي اللي كاين. وان شاء الله باقا باغا نزيد. المهم باقي خاصني نشري داك البلاكار ديال الحوايج نحطو في بلاصة العلاقة. العلاقة غادي نديرها غير مؤقتا، باقي لي شحال من حاجة باغا نزيد، باغا نشري les LED وداكشي. المهم هادشي كله اللي زعما غادي ن partager معكم في la chaîne ديالي الجديده، وغادي ندير لكم فيها فيديوهات واعرين، عندي افكار خطيرين غادي نصورهم لكم في la chaîne ديالي الجديده. بنات اللي intéressés بداكشي ديال البنات خاصكم تدخلوا تابوناو فيها، حيت غادي يعجبكم ال contenu، غادي نستافدوا من بعضياتنا ون partager مع بعضياتنا بزاف د الحوايج، سوا في الحوايج ديال زعما الجمال وداكشي، سوا في les sujets اللي كيخصونا في اي حاجه. وصافي البنات هادشي اللي كاين، سوا في les bons plans لينا منين ناخذوا الحوايج، منين ناخذوا مكياج مزيان، عاد من نمشيو للصالونات الزوينين، داكشي كله غادي ن partager معكم في la chaîne جديده. وما تنساوش تخليو لي ضروري زعما كيفاش جاكم البيت، تقولوا لي زعما شي حاجة الا بغيتوني نزيدها، انا رايكم كيهمني. والصراحة نتوما اللي كطيحوا عليا بزاف الافكار، وبزاف الافكار جبتهم من عندكم. مهم ما تنساوش تخليو لي في les commentaires زعما الا بانت لكم شي حاجة نزيدها، شي حاجة عارفينها، شي حاجة بحال هكا. وما تنساوش les amis راه la chaîne ديالي جديدة في ال description، انا كنركز لكم على هاد النقطة حيت محال غادي نعاود المهم حيت ما نبقاش نقولها لكم كل ساعة، انا قلت نقولها لكم في هاد الفيديو، يعني ما تزابيوش. وصافي هادشي اللي كاين، وتهلاو في راسكم، كنحماق عليكم، bye bye، نتلاقاو في فيديو جاي. المهم البنات انا عارفه بلي غادي يجيوني بزاف ديال les questions على ال coiffeuse، عرفتي حتى صورت لكم فيديو حتى صورت لكم الفيديو وجلست عاد باش تفكرت بان ما خليتش لكم زعما كاين les adresses ملي خديت كل حاجة. هاد ال coiffeuse البنات راه خديته من عند واحد la page من انستغرام، عرفتوا ديك la page ماشي collaboration شي حاجة، غير ارتاحيت ليهم وصافي بانوا لي عندهم الخدمة زوينة وداك الشيء، وقلت اجي ن commander. صافي سيمانه قالوا لي سيمانه غادي يوجد، سيمانه جابوه لي حتى للدار، كيديروا la livraison كما في التصاور كما وصلني في الواقع. qualité واعرة الصراحة، عجبني بزاف زعما كاين ماشي collaboration نهائيا، ولكن خدمة زوينة، يعني غير الا بغيتو تكوموندو شي حاجة ما كيصايبوش غير هادشي، عندهم بزاف د الحوايج. المهم هي حتى هي غادي نخليها لكم في ال description وصافي. وغادي نخلي لكم غادي نخلي لكم النمرة ديال الولد اللي صايب ليا ال papier peint والجيفليكس والصباغه وكلشي، يعني هو كيدير كلشي فهمتوا، يعني واحد غادي يهنيكم بزاف د الحوايج، وكيدير حتى هو les prix raisonnables بزاف، خصوصا الا قلتوا لي جيتو من عندي غادي يتهلا فيكم. غنخلي لكم نمرتو في ال description وصافي. وديك العلاقة راه خديتها من المرجع.